قبل ما ابدا حلقه النهارده حابب اوضح نقطه سريعه جدا عن ان جانب غلق القائمه العربيه كان ليه اكتر من سبب، واخرها كان اللي حصل في حلقه احمد حسن، واللي بعدها نزلنا بوست بنقول فيه ان تم غلق القائمه العربيه، ولكن بعد ردود الافعال اللي كانت جميله ومبهجه ومحمسه جدا بدانا نفكر في الموضوع. وفي وقت ما احنا بنفكر احنا الثلاثه لفت نظرنا الكومنت ده جدا، والحقيقه ان انا احب احيي خالد جدا لانه سهل علينا حاجات كتير وفكرنا ان احنا بنعمل المحتوى ده لكم انتوا مش للناس اللي ضد المحتوى. وعلشان كده احنا قررنا باذن الله نبدا في القائمه العربيه احتراما لرغباتكم انتم. واخيرا نحب نشكركم على تعليقاتكم الجميله. وقبل ما نروح لبدايه الحلقه وقف الفيديو واكتب لنا دلوقتي حالا اسم لاعب عربي تحب نضيفه في القائمه العربيه. ايه خلاص كتبت كومنت؟ يلا بينا. بص، هو مفيش شك ان اي مدرب في العالم بيبقى فرحان دايما بوجود لاعب في فريقه بيلعب في اكتر من مركز، وده طبعا شيء جميل. طب لو حطيتك انت مكان المدرب وقلت لك انت كمدرب عندك نفس اللاعب بس بشويه مواهب ومهارات كده تاكد لك انه لاعب جامد، انت هتقول لي ايه؟ هتقول لي طبعا يا ريت والله، ده فين ده؟ طيب لو خليتك تشوفه في الملعب، فاول ما شفته قلت عليه انه لاعب جامد وفعلا يستاهل، واول ما يقعد معاك شويه تكتشف انه مستهتر ومش مقدر قيمه موهبته. والحقيقه انا من الناس اللي اكتر شيء بيضايقهم انهم يشوفوا شخص عنده موهبه كبيره وهو يكون عنده عدم احساس بالمسؤوليه ومهمل فيها، او انه يكون كسول، او مثلا شايف نفسه في مجال هو مش موهوب فيه، فهوب تلاقيه يروح للمجال اللي ملوش فيه مكان ويسيب المجال اللي هو متفوق فيه. والحقيقه ان بطل حلقتنا النهارده على الرغم من ان ربنا مديله موهبه كبيره جدا الا انه كان مميز جدا في التخاذل والاهمال وغيره وغيره. بص، خلينا نبدا الحلقه وبيها نعرف قد ايه هو كان عنده موهبه كبيره جدا وفجاه ظلم نفسه بكل المقاييس. درينتي كان مواليد هولندا 87، بالمناسبه في ناس بتنطقها درينثي فعادي الاثنين واحد. المهم بدايه درينتي كانت في ناشئ نادي فايرنورد الهولندي، واستمر في التدرج مع مراحل الفريق لحد ما تصعد للفريق الاول في سنه 2005، وتحديدا كان بعد عودته من الاعاره لنادي اكسلسيور. ولكن صعوده للفريق الاول ما كانش شيء غير انه ممكن يكون لاعب كويس مش اكتر من كده، ودي طبعا كانت فكره الناس عنه، لحد ما هو قرر يثبت لهم انه موهبه مختلفه. وتحديدا كان في بطوله اوروبا 2007 تحت 21 سنه. ولكن معلش عشان نرتب الاحداث نرجع نجيب الموسم من اوله، اللي هو كان فيه درينتي كان بدا موسم 2006 2007 بمشاركه في 32 مباراه، وده شيء مميز جدا لان الموسم اللي فات اللي هو كان اول موسم ليه مع الفريق الاول كان شارك في 4 ماتشات بس. يعني درينتي تحول من لاعب اختيار سابع بالنسبه للمدرب الى لاعب شبه اساسي، والحقيقه ان هو كان فعلا يستاهل انه يكون لاعب اساسي، وخصوصا بعد ما صنع هدف التعادل ضد حامل لقب اخر نسخه اللي هو ايندهوفن. انا معاك ان كل ده راح على الفاضي، وخصوصا لما فينورد فنش الدوري في المركز السابع. ولكن الاهم هو اداء درينتي في الموسم ده، واللي كان سبب في انضمامه للمنتخب في اوروبا تحت 21 سنه، واللي فيها درينتي تالق بكل المقاييس وقدم نسخه لاعب تدرس في المدارس الهولنديه، واللي بيها كان من ضمن الاسباب في فوز هولندا بالبطوله بعد الفوز على صربيا في النهائي برباعيه. لا ومش بس اداؤه، لا ده كمان كان سجل هدف في بلجيكا عشان بعد الاداء ده يفوز بجائزه افضل لاعب في البطوله. وطبعا النتيجه لده عروض كتير من كبار اوروبا، ولكن اكبرهم هو اللي يفوز بخدمات اللاعب بعد ما دفع ما يقرب من 14 مليون، وفعلا تتم الصفقه. وموسم 2007 2008 يكون الاول له مع ريال مدريد، واللي بدا بمشاركه في 26 مباراه وسجل 3 اهداف وصنع هدفين. وطبعا كان في تطور كبير في مستواه، وساعتها كان احد اسباب فوز ريال مدريد بالدوري بعد ما خسر السوبر الاسباني ضد اشبيليه في المباراه اللي انتهت ب 5-3، وكان درينتي سجل هدف ساعتها. وطبعا انا عارف انك مش هتتفاجئ لما اقول لك انه لعب في الموسم ده في 4 مراكز مختلفه. ما علينا، المهم يبدا موسم 2008 2009 بنفس معدل المشاركات وبنفس المستوى، يكون من ضمن الاسباب في فوز ريال مدريد بالسوبر الاسباني في مباراه فالنسيا التاريخيه، واللي فيها فاندر فارت اتطرد في الدقيقه 40، وبعدها رود فان نيستلروي اتطرد في الدقيقه 72. وعلى الرغم من ان ريال كان خسران في مباراه الذهاب 3-2، وبعدها تكمل بطرد الثنائي الهولندي في مباراه العوده في وقت ما النتيجه 1-1 والريال بيلعب ناقص 2 ومحتاجين على الاقل هدفين مع الحفاظ على شباكه من تسجيل الاهداف، واللي فيها ريال قدم اداء اعجازي حرفيا وقدر يفوز برباعيه. ويقولها ليس هنا يا فالنسيا، كرة عرضية في مكان، الله العارضة يا رباه، هدف للملوك. ليس هنا يا فالنسيا، ليس هنا يا فالنسيا، هكذا يرددون ب9 لاعبين. الحقيقة كانت من اجمل مباريات الجيل ده، ولكن ريال مدريد ساعتها يخسر الدوري. وطبعا ده كله ما يمنعناش نتكلم عن اهم لقطه لدرينتي في الموسم ده، واللي كانت في مباراه اتلتيكو مدريد، المباراه اللي استمرت لحد الدقيقه 90 بالتعادل الايجابي 1-1 عشان يجي بعدها درينتي يعمل اسيست الهيجوايين وبوم هدف الفوز. المهم بقى على عكس المتوقع انه يشارك في الموسم اللي بعده في 11 مباراه فقط ويسجل هدف ويصنع زيه، وقله الارقام دي كانت بسبب اعتماد بليجريني على ثنائيه الونسو ولسانا ديارا، وحتى الباك الشمال كان فيها مارسيلو، واللي بيها فرصه درينتي كانت تكون ضعيفه جدا. وطبعا النتيجه لده ان ريال مدريد يطلعوا اعاره لنادي اوركليس الاسباني اللي كان بيلعب ساعتها في اسبانيا في الدرجه الاولى. المهم فعلا يتم انتقاله ويشارك معاهم في موسم 2010 2011 بمشاركه في 19 مباراه، ولكن المره دي سجل 4 اهداف وصنع هدف. ولكن الضحك هنا في ان ال4 اهداف دول
منهم 3 في مباراتين ريال سوسيداد. ما هو رخصته كانت عليهم في الموسم ده. المهم ساعتها النادي يهبط، فهو يقرر يرجع من الاعاره، يلاقي الريال عامل تغيير جلدي في اغلب المراكز اللي هو بيقدر يلعب فيها، فطبعا ما يعجبوش الوضع. فالحل ساعتها انه كان يقبل طلب الاعاره اللي مقدم من نادي ايفرتون، وفعلا يتم انتقاله ويشارك معاهم موسم 2011 2012 في 28 مباراه. ولكن على الرغم من انه انتقل لاقوى دوري في العالم الا انه قدم افضل اداء له لدرجه انه سجل 5 اهداف وصنع 7. فساعتها ايفرتون يقرر يكافئه فيرجعه ريال مدريد، وده طبعا بسبب ان المدرب كان عامل محاضره قبل مباراه نصف نهائي كاس انجلترا، واللي كانت مهمه جدا وخصوصا انها كانت ضد ليفربول. فانتم بقى عارفين قد ايه العداوه ما بين الفرقتين. المهم ان الباشا جاي متاخر، فموريس اللي هو المدرب ما يعجبوش الوضع، فطلب منه الخروج من المحاضره بطريقه حاده شويه. وطبعا فكره خروجك من المحاضره ده معناه انك مش موجود في القائمه بتاعه المباراه. فدرينتي بقى يسكت؟ لا طبعا، يقوم يرد عليه بنفس الحديه، وبعدها يرجع هولندا وما يرجعش النادي تاني. المهم بعدها عقده يكون انتهى مع الريال. ولك ان تتخيل ان افضل لاعب في اوروبا من كام سنه قعد نص موسم 2012 2013 بدون اي نادي، لحد ما يجيله نادي الانيا الروسي يتعاقد معاه في الانتقالات الشتويه، واللي فعلا كمل معاهم الدور الثاني من الموسم وشارك ساعتها في 6 مباريات فقط. ولكن ساعتها كان سجل 3 اهداف وكلهم في مباراه واحده ضد نادي موردوفيا في الدوري. عشان طبعا في نهايه الموسم في رحله البحث عن مستواه ينضم لنادي ريدنج الانجليزي، واللي قضى معاهم موسم 2013 2014 بمشاركه في 24 مباراه ويسجل هدفين ويصنع هدف. ولكن مستواه كان متواضع جدا لدرجه ان ريدنج ساعتها يطلعوا اعاره لنادي شيفيلد يونايتد، وفعلا يقضي معاهم الدور الاول. ولكن في الدور الثاني يرجع لريدنج، فريدنج يطلعوا اعاره ثاني لنادي اريسا سبورت التركي، اللي فعلا كمل معاهم الموسم عشان يكون شارك في اجمالي 26 مباراه ما بين الفريقين، وكان ساعتها سجل 4 اهداف. المهم بعد الاداء ده على غير المتوقع يتم انتقاله لنادي بنياس الاماراتي، واللي قضى معاهم موسم 2015 2016 بمشاركه في 18 مباراه، وكان ساعتها ظهر بجزء من مستواه. ولكن بدون سبب يقرر في نهايه الموسم انه يتجه للغناء. والموضوع ساعتها كان غريب جدا. يا عم انت لاعب عندك امكانيات كبيره وموهوب فيها، يعني ايا كان مستواك ضعيف تقدر في فتره قليله ترجع لمستواك الحقيقي. ما علينا. المهم ان هو استمر خارج الاطار الكروي 18 شهر، يعني موسم ونص، وتحديدا لما فوجئنا بانضمامه لنادي سبارتا روتردام الهولندي في موسم 2018 2019، وشارك معاهم في 32 مباراه ساعتها باداء غير متوقع، ويكون افضل من الاول لدرجه انه سجل 5 اهداف وصنع 6، وكان احد اهم الاسباب في صعود فريقه لدوري الدرجه الاولى. وده طبعا اللي كنا بنقول عليه في الاول، ان اللاعب الموهوب ما بياخدش وقت في العوده لمستواه. ولكن الغريب انه بعد صعود فريقه قرر ينتقل لنادي كوزيكن بويز اللي بيلعب في الدرجات المتاخره في هولندا. هو عايز كده، هو بيحب يكون بعيد عن الضغوطات ودوشه الدرجات الاولى. ما علينا. المهم يقضي معاهم الموسم بمشاركه في 10 مباريات ويسجل هدفين ويصنع 3، ولكن بعدها يقرر الانتقال لنادي ريال مورسيا، وفعلا بيشارك معاهم الى الان. ولكن وجوده هناك ده بسبب شيء من الدعم لطموح الاجيال القادمه، كونه في وقت ما كان واحد من لعيبه ريال مدريد. المهم ان في جميع الاحوال ان مسيره درينتي مستمره الى الان، واللي فيها قدر يشارك مع الانديه في 273 مباراه ما بين الدوري الانجليزي والاسباني وهولندي وغيره، واللي قدر يسجل فيهم 31 هدف وصنع 27، وفاز بيهم بالدوري والسوبر الاسباني، وده مع الانديه. اما بقى لو رحنا لمشاركاته مع المنتخب، واللي فيها شارك في 35 مباراه وسجل فيهم 9 اهداف. والحقيقه ان الارقام دي قليله جدا جدا، واللي يشوف موهبته في البدايه وانه ازاي كان افضل لاعب في اوروبا ما يصدقش ابدا ان دي تكون ارقامه. يلا ما علينا. بس يا سيدي وبكده وصلنا لنهايه الفيديو. طبعا لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، وتقول لنا بقى تحب نتكلم عن مين الفيديو الجاي. سلام.